عليكم متابعينا الكرام. حاليا جهز وتوفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصاديه، غرفة 6 باب، طابق واحد. قياس الكنتور يكون ارتفاع 2.40 متر، طول الكنتور يكون 3 امتار و20، طول الكنتور مع ازالة ملابس 4 امتار. متابعينا الكرام، تصميم موديل جديد بهاي شكل الفصال. الموديل هذا متكون من تسع قطع: كنتور وزاويه، ميز بلازما، شربايه، ملحقات تكون خمس قطع، كوموديات عدد اثنين، اضافه الى تاج عالي وناصي. سرير الموديل يكون بلاويد اسود ست رجلين. ميز مراية هذا الموديل يحتوي على بابين، اضافه الى مجارير عدد اثنين. متابعينا الكرام، ننوه يكون الشازلون والطابرية حسب الطلب اضافه. نتحول لكم التقاطع الداخلي لهذا الموديل. الباب الطرف الاول الجانبي عليه مراية قيافه، يحتوي على رف من الداخل. نظام التفسيخ والشد لهذا الموديل قفيص رمادي شريطيه على طول الباب. الداخلي يكون معاكس خشب ابيض 3 ملم، والخارج يكون 5 ملم. التحشير نفس ما شغل جوا الصبغ لهذا الموديل. ابواب المتصلات اللي بالوسط يحتوي على بورة علاقه، كذلك الابواب المتصلات اللي بالوسط يحتوون على بورة علاقه. الباب الطرف الجانبي يحتوي على رف. متابعينا الكرام، هذا جاهز ومتوفر التوصيل مباشر، بعد ما يتم الحجز عليه يكون التوصيل مباشر وسريع. تحياتنا لحضراتكم.